شاي الساعة الخامسة. أصبح شاي الساعة الخامسة. أصبح شاي الساعة الخامسة معك قدرا مكتوبا على جبيني. يلاحقني حيث كنت، في بريطانيا أو ماليزيا، في أمريكا أو جزر الكاريبي، في الأرض أو في السماء، في هذا العالم أو في العالم الافتراضي الذي اخترعته على دفاتري عندما أكون وحيدة. ليست عندي عقدة النساء البريطانيات، فأنا خليجية حتى النخاع. ليست عندي عقدة النساء البريطانيات، فأنا خليجية حتى النخاع. وأحبك حتى النخاع. ولكن شاي ساعة الخامسة صار جزءاً من تراثي معك، صار عادة ثانية من بين ألوف العادات التي اكتسبتها منك. وأسعدتني كثيراً وعذبتني كثيراً وجعلتني كالطفل الذي يجهش بالبكاء كلما جاء وقت رضاعته. أصبح شاي الساعة الخامسة ناقوساً يضرب بين ضلوعي، وعادة يومية أثابر عليها. أصبح شاي الساعة الخامسة الدواء الذي أشربه لأشفى، والدواء الذي أشربه لأموت. أصبح شاي الساعة الخامسة نعمتي ولعنتي، بسمتي ودمعتي، ورطتي وأزمتي. أصبح الذي أنزف عليه، والكرباج الذي يلسعني، أصبح الصليب الذي أنزف عليه، والكرباج الذي يلسعني على ظهري كلما جلست على طاولة تتسع لشخصين، وكلما طلبت فنجانين من الشاي، واحدا لي وواحدا لرجل لا أعرف متى سيأتي.